بسم الله الرحمن الرحيم. التيهان مادة عشبية تلقيها عند العطارين عند العشابين. الناس ما تعرف شنو هذا التيهان. هذا هو عبارة عن بيوت تبنيها نوع من الحشرات على الأفرع الأشجار. هذه بيوت بيضاء اللون، وهو المادة العلاجية. هذه المادة البيضاء، هاي الحشرة اللي تنتج هاي البيوت. حشرة شوف حجمها مقارنة مع صبعي. حشرة صغيرة تضع بيضة داخل البيت لكي تفقس عن يرقة وتخرج حشرة كاملة. مثل هذا البيت مفتوح، طالع الحشرة الكاملة. هاي المادة تأخذ وتنقع في ماء حار مثل ما هاي مسوي تذوب هاي المادة البيضاء في الماء، يصفى ويشرب كعلاج للقحة. 3 مرات يأخذ كوب. حقيقة أنا ما مجربه، بس شفت نقص معلومات عن هاي المادة باليوتيوب والجوجل، فحبيت أشارك ببعض المعلومات اللي حصلتها عنه. شكرا. إذا عجبك الفيديو اشترك في القناة واضغط علامة الإعجاب. شكرا.